دابا بالرجوله. شنو؟ ندوزلكش الصابون البلدي. يلا يلا معايا، يلا. نمشي معاك. يلا. السلام عليكم متابعي قناة كوتي تيفي، معكم محمد زهر، واليوم فيديو جديد. اليوم اخوتي غادي نمشي نسمر على الباب ديال الحمام، والبنت اللي داخله الحمام غادي نتبسل عليها ونقول لها واش ما بغيتيش شي واحد يدوز لك الصابون البلدي، شنو غادي تكون la réaction ديالو. ولكن قبل ما نبداو تابوناو في القناة وفعلوا زر الجرس وديروا tout او all او الكل، تفرجوا فيديو حتى الاخر. السلام عليكم. السلام، ça va اختي؟ بخير؟ كي دايرة مع الصحه؟ ممكن نسولك الا جات على خاطرك؟ سمح لي على ال dérangement، انا ماشي من هنايا، بغيت نكمل عندي ماشي. الصراحة شحال كاين هذا فيه الرجال؟ كاينين العيالات من هنا ورجال من لهنا. هكاك ماشي mix، ما مخلطينش. ها كنضحك معاك حيت عندنا حنا في فاس داكشي مخلط. ويلي. فهمتيني؟ والله العظيم. شحال الثمن ديال؟ شنو؟ 10 دراهم. تبارك الله، الله يحفظك. ياك ما ديرونجيتك ولا شي حاجه؟ يعني اخويا. زعما الماء سخون داكشي هو كلشي هذاك. مزيان. ويلي. والله الا كلشي مزيان. زعما حمام برا، زعما كاين كسال. كاين كلشي. الله يحفظك ليا، الله ينورك. يا سهل. عليك. ممكن نزيد نسولك؟ اسمحي لي لا نعطلك ولا شي حاجه. لا يعني اخويا سول. فين كيتشرى الصابون البلدي؟ هذا هو الحال. هذاك هو الحانوت. انت عندك الصابون البلدي، ما تسلفيش ليا، مش حشومه لك. ها بلاتي بلاتي، قبل ما نكملوا هذا الفيديو ما تنساوش تدخلوا عندي الانستغرام وتابوناو معايا وصيفطوا لي الافكار ديالكم، غادي نجاوبكم. فرجه ممتعة. انت عندك ال bain douche ولا الصابون البلدي؟ انت سوقك. لا بغيت نسولك. واش تشري نعطيك؟ صراحة عندي باش نشري، ولكن ما عرفتش واش bain douche ولا الصابون البلدي هو اللي efficace. شنو كتجربي انت؟ شنو؟ زعما. كاش هاد الاسئلة هادو؟ ها ما عجبوش. واش انت حمق؟ كيفاش واش انت حمق؟ عادي كنسولك عادي زعما. والله الا بنتي لي حمق. حاشا واش نكون حمق. شوف الا كنتي باغا شي واحد يدوز لك الصابون البلدي على ظهرك انا كاين. ياك عندك اختك؟ كاينه. وسير دوز لها الصابون. شتي دابا شتي على هذا توقفي بالرجل. شنو؟ حيد حيد يدك. لا. حيد. والله. شتي دابا سبيتي لي اختي. حيد يدك. ولا سبيتي لي اختي. مالك شنو من بعد؟ سبيتي لي اختي. من بعد. شتي حشومه عليك. ومن بعد حيد يدك. دابا لا قمعتيني بالرجل. قمعتك ومن بعد. ومن بعد. شوفي وكان لا خاصك اللي يدوز لك الصابون. راه قلت لك عندك اختك، راه قلت لك. عندي اختي؟ انا ما عنديش اختي، انا ما عنديش اختي. واش تمنيتك؟ لا والله قمعتيني يا ماجد. قمعتك، قمعتك شنو؟ ما عجبنيش الحال. يعجبك ولا ما يعجبكش انا مالي. انت ما كتحترمش راسك. كنحترمش راسي. طلق طلق بعدا. بالرجل عطينا باش نتحمحمو الله يسترك. واش من نيتك؟ باش الا عندك شي جلابه لبسها وندخل معاك الحمام انا هانيه زعما، ما كاينش مشكل. واش مني؟ واش انت راجل؟ انا ماشي راجل. راجل مش غشوش والله الا مغشوش. راجل مغشوش مصباح ولا كتقمعي؟ ومن بعد. طلق طلق دابا خليني نمشي بحالي تعطل. طلق. طيب نهضر معاك وانا نطلق، نقول لك جوج هضرات. سمحي لي بزاف على هاد الهضرة هادي، وهاني قمعتيني ماشي مشكل. كنت واقف بغيت نشوف البنات الموسخات اللي كيدوزوا باش يمشيو للحمام يتحمحموا، فهمتيني؟ بغيت نشوفك انا موسخه. واش من نيتك؟ الحمار هذا انت ما كتحشمش. ويلي اجي نهضر معاك بالرجل ولا شنو؟ اش بغيتي؟ اش نهضر معاك دابا شنو؟ شنو يلا؟ دابا بالرجوله. شنو؟ ندوز لك الصابون البلدي. يلا يلا معايا، يلا. نمشي معاك. يلا يلا شكرا. يلا. يلا شوف شوف. اختي راه كنضحك معاك. اجي اجي اختي اجي نهضر معاك اجي. اختي كنضحك معاك، انا كنصور فيديوهات في يوتيوب وشاركتي معايا في كاميرا خفيه. ياك. صراحة عندك عقلية زوينة، راه تضحكي وتنشطي في نفس الوقت كتقمعيها ما يتسالكش. برافو عليك. سمحي لي بزاف ال dérangement. دخلت ندوز لك الصابون. ترى كاميرا راه هي لات. فين مفتاح؟ راه هي لات. سمحي لي بزاف والله، سمحي لي. هاني اخويا. وما كرهتكش الا قبلتي دوزي معايا في هذا الفيديو هذا. هاني ماشي مشكل. الا كان عندك، عليكم السلام، الا كان عندك عادي ندوز الانستغرام ديالك الناس يدخلوا عندك. عادي. الله يحفظك وبالصحه التحميمه. الله يحفظك. ايوا الخوت كنشكركم بزاف حيت تفرجتوا في الفيديو حتى الاخر. الا عجبكم ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم وتمتعوني بالتعاليق ديالكم الزوينين وب les likes ديالكم. وكيف ديما الا كنتو مازال ما تفرجتوش الفيديوهات اللي فاتوكم ها هما هنايا تفرجوا فيهم. كيف ديما تهلاو.